السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم. سوف أتحدث بصيغة المذكر ونفس التفسير للإناث ولا يوجد تخصيص. رأيت في حلمك أسنانك سقطت ويطلع منها دم، تفسر على حال سيء جدا ستمر به بسبب ظروف سيئة أو مرض مستقبلا. ورأيت في حلمك الميت يخرج من فمه كتلة لحم وسحبتها وظهر صوته وفرحت، تفسر على أنك ستبلغ هدفا تسعى من أجله في الواقع وحسب ظروفك في الواقع وما تسعى من أجله أيضا. هنا نصل نهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.